لكن أقول يا مؤمنين، المعصومة ماتت ما شابت وجه الإمام الرضا، وكان في قلبها شوق وحنين إليه، لكن عر قلبي لمن نظرت إلى أخيها مقطعا بالسيوف إربا إربا أيوا حسينا. الله يساعد قلب زينب بأبيه، الله يساعد قلب أم المصائب، روحي لها الفداء. ذيك نظرت إلى أبي عبد الله، شلون شو تقول زينب؟ قالت نايم أخي شلون نومه، شلون نومه عريان ومسلم. بيت النور نزلت به فاطمة المعصومة، لكن تعال وياي إلى زينب بأبي وأمي ليلة 11 لما كانت بلا خيمة بلا خباء وظلام الليل غطى فيافي كربلاء. الليل أقبل يا أخويا وامسى الغروب وما أدرب والليل وقع يا صوت. والله يقولون وسط القلب، جاوبني بهذا البيت، يقولون وسط القلب مصيوب، يقولون عار وما عليته. الله أكبر. ساعد الله قلب الحضراء زينب ليلة 11 خرجت إلى مصرع مولى أبي عبد الله، تقول أخويا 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 يا حسين جيتك فاقد الراي، والله يا حسين جيتك فاقد الراي ومن الرعب تتراجف عضل. والله أخويا أنا جيت علي أعداي دوماي يصيحون هاي أم الخدر، والله يصيحون هاي أمي هاي اخت الذبيح الما شرب ماي، شو تقول يا ابن امه يا رجواي؟ خويا من تجيلك بيمناي تقدر ترد للخيم وين. هيهات زينب هيهات. انزلوها في بيت النور في بيت الزعيم مخدرة محتشمة، لكن تعال شوف زينب عين ادخلوها تقول لك خويا طبينا للديوان والناس متجمعة من كل الأجناس، يهود ونصارى وكفر ورجاياس من شاهدون مهبط الرأس صاحوا يا زينب وين، والله صاحوا يا زينب وين. ردت مولاتنا زينب رجعت إلى كربلاء، وقفت على قبر قمر العشيرة تقول له ردنا أخويا عطاشة ومن زلالك ماي، والله عطاشة ومن زلالك ماي ردنا وثابك للدمع نحتاج